السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. إن شاء الله اليوم بدي أستعرض لكم مجموعة من المؤثرات الصوتية أو الساوند إفكت الخاصة بالتحديد بالعمليات الانتقالية، سواء كانت انتقال نصي أو انتقال فيديو أو حتى انتقال صور، لكن في الغالب تستخدم هذه المؤثرات مع النصوص. قبل أن نبدأ الفيديو خلينا أذكركم بس بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والإعجاب أيضا بهذا الفيديو. خلينا نستعرض هذه المؤثرات زي ما انتم شايفين، مقسومة إلى 3 مجلدات. حتلاقوها إن شاء الله على الميديا فاير، رابط بسيط وسهل تحميل منه في الوصف طبعا أسفل الفيديو. خلينا نستعرض المجلد الأول، في مجموعة من الانتقالات. طبعا زي ما بتسمعوا كل هذه المؤثرات انت بتستخدمها على ذوقك الخاص. خلينا نسمع المجلد الثاني ايش فيه. تحطم زجاجي طبعا. راديو. رين، أمطار يعني. مؤثرات كثيرة حأترك لك أنت حرية اكتشافها. طبعا المؤثرات هذه بتقدر تعمل فيها فيديو مثل هذا. عندي كتير يعني شغلات بتخص المونتاج وحقيبة المصمم، إذا احتجتوا احكوا لي في التعليقات. عندي مثلا أشياء مثل الدخان، فيديوهات طبعا الدخان اللي بتقدر تضيفه للمشاهد، أو الغبار، أو الزجاج اللي بتحطم، أو حتى الدماء، أو النار، أو الماء. عندي شغلات كتير بتفيد المونتاج والمصممين. إذا بتحتاجوها اطلبوها في التعليقات، وإن شاء الله بنعمل لها فيديو وبنحطها لكم على القناة. وإذا بدكم نكمل دورة المونتاج اللي بدأناها حتى نتعلم نعمل شغلات زي هذه، احكوا لي وإن شاء الله ما بنقصر معكم. لهان بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. نذكركم بالاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس والإعجاب بالفيديو. أترككم في أمان الله وحفظه إلى موعد قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.